اسمي أميمة رجب، نقرا بروميير اني ريزو. بون أول حاجة نحب نبدا بها شكون قرا سيونس قبل ولا في الباك ولا شكون ما قراش؟ شكون ما قرا جملة سيونس؟ فوق يسير اسمه الموضوع ديالي اليوم هو كنت نحكي بالفرنسي وحسب ما لي ظهر لي انت بورينغ شوية الحكاية اللي نحكي بالفرنسي دونك باش نحكي بالعربي. الموضوع ديالي اليوم هو جينيتيك. برشا ما يعرفوش شنو هي جينيتيك، شنو معناها بون سورتو الباك انفو. جينيتيك هي ليتود باك تكنيك زي ساعة من بدات جينيتيك الاستاتيك نتاعها من 19 سيكل. فما واحد اسمه مانديل، جاي مانديل هذايا اكتشف الحكايه هذيا غراس دي زيكسبيريونس وبرشا حاجات خاصو يعملهم. قال لنا شنو هي جينيتيك؟ بون كتب dans 1865 voilà. Donc génétique, c'est un nom qui est vraiment très large et qui ne connaît pas de limite. Très large. Ou dans le domaine هذايا qu'est-ce qu'on fait? Généralement ديما نعملوا l'étude des gènes. شنو هو الجين؟ Bon, plus précisément, gène est une unité d'information puisque le corps humain هو corps organique. Donc base باش يكون متكون من حاجات نجمو نحطوهم اللي هما جينيرالمون الفوسفات، الباز ازوتي والسكر. السكر ولا l'ensemble de carbone, حتى الهيدروجين. هذايا الجين. دونك هي ensemble نيوكليوتيد. دونك عندنا شنو هي الجين بالضبط؟ عندنا هذيك سيلول خاطر اي اورغان فيه ensemble de cellules. احنا متكونين من beaucoup d'organes معناها دونك برشا عندنا برشا دي سيلول environ 70 مليار هكاك. في وسط السيلول فما نوايو اللي فيها دي كروموزوم. لي كروموزوم شنو هما الحاجه اللي فيها احنا شنو احنا علاش هكا اللي فيهم فوالا الادين نتاعنا اللي فيهم الجين هي بارتي من الادين بون هي سوبوزي تكون جاي حسيب باهي ليه محمد رسول الله. بون نرجعوا للديفينيسيون. En fait, l'étude, plus précisément, on s'intéresse à la transmission des caractères héréditaires. Donc, انت certainement تقول انا عينيا كحل باعين زرق وما عينيها ما نعرفش علاش انا عينيا هكا. بون في الجينيتيك نعملوا ليتود نتاع الحكايه هذيا باش نعرفوا برشا حاجات علاش انت هكا. بون جينيرالمون الجينيتور هما التوما وديسوندون هما لي بارون. باهي bon, enfin, on va chez le domaine génétique végétale, animale, médicale. Maintenant, on va s'intéresser à la génétique médicale qui fait l'étude de l'hérédité des maladies génétiques humaines, leur ségrégation dans les familles des malades. Là, je vois que les cellules et comme un ensemble de chromosomes في الدورة هذيك. Voilà. كي نظموه نلقاو هكايا بالضبط معناها نلقاو عندنا 22 بير اوتوزوم. هذايا تلقى واحدة من البو واحدة من الأم واحدة من البو واحدة من الأم. 22 بير كيف chez les hommes chez les femmes كيف بالضبط معناها ما فماش فرق. Et un seul chromosome sexuel qui fait la différence. Chez les femmes on trouve XX et chez les hommes XY. Bon, فما maladie اسمها la trisomie 21. Trisomie 21 تلقاه عنده 22 بير اوتوزوم. Mais في البير سexuel عنده 3 chromosomes au lieu de 2. Bon, il y a maladie qui est connue. L'étude de la transmission des caractères héréditaires et surtout des maladies est basée sur l'analyse d'arbres géologiques, cariotypes, avec un samir cariotype, bon, les cariotypes masculins et les cariotypes féminins, ou sur l'analyse des nouvelles techniques, l'ADN, والكاريوتيب سبيكترال قلت نعمل تيست ADN باش نعرف شكون الباف والمرض والحكايه هذيك باهي. باهي هذوما كي كونيسيون امبورطونت جو بريفير نرجعهم بعد نوري هذايا. باهي هذايا ارب جينيولوجيك. الارب جينيولوجيك شنو فيها؟ سيغتين هي دور 3 مثلا هذوما لي غران بارون لي بارون وهذوما لي زونفون في الاخر. باهي المربع الابيض هذاك الفارغ هو سيت ان اوف والدوره سيت اون فام. مربع ابيض ودوره بيضاء معناها فام سان وام سان. والكحله هذيا معناها الي مالاد بورت الين دو لا مالادي. بون جاين فيها دوز الين ايدونتيك اللي هما باهي تنرجع نحكي معاهم. وهذايا ما نعرفش شنو هي شكله فيتوس.
اللي هو ان امبريون معناها مازال ما ولدش ما نعرفوش السكس نتاعو فام ولا باش يكون طفل ولا طفله. دونك في الجينيتيك ميديكال ديما تحبوا نطلعوا المرض منين؟ اسكو معناها من الام، من البو، من الزوز، معناها اوتوزومال وين موجود المرض بالضبط؟ بون عندنا لي كات هيبوتيز هذوما يا اما يكون لي لليغراي دونك اوتوماتيكمون باش يكون موجود كان عند الرجال خاطر بون لي فام الوقت ما عندهمش ليغراي. سينون بون ريسيسيف ودومينون شنو معناها ريسيسيف ودومينون؟ المالادي ريسيسيف هي المالادي دومينونت. بكري قلت لكم اللي احنا عندنا في الكاريوتيب ان كروموزوم بالام ان كروموزوم بالبو والجين تلقاها لهناك اون باراليل معناها الجين عندها بارتي على الكروموزوم مير بارتي على الكروموزوم بير اللي هي نسميوها اليل 1 et اليل 2. الاليل 1 ديما مثلا بون مش ديما معناها من الام ولا الاليل 2 من البو ولا العكس معناها باهي. دونك ريسيسيف وقت اللي l'individu il est malade وتلقى انت تلقاه مالاد تلقى عنده معناها لي دو زالي دو لا مالادي ما عندوش ان سول الي دونك مالادي اوتوماتيكمون باش تكون ريسيسيف. دومينونت وقت اللي يبورت كان سول الي معناها عنده الي سان والي مالاد دونك لا مالادي باش تكون دومينونت خاطر elle va se figurer معناها دومينون هو اللي باش يرمي. بون كيفاش نعرفوهم جينيرال ريسيسيف ودومينون ريسيسيف والدومينون وزوز مع بعضهم généralement كيكونوا عندنا deux parents sains et l'un des enfants malade مثلا une fille هذايا مريضه دونك اوتوماتيكمون باش تكون مالادي ريسيسيف علاش خاطر بويسكو احنا قلنا اللي هي عندها دو زالات دو لا مالادي دو زالات الالات باش يكونوا قريب واحد من عند امها واحد من عند بوها دونك هي باش تكون مريضه فوالا وفات من انا قلت في صح حاول تسوي المالادي ريسيسيف تلقى البو والام لاباس عليهم اما المرض عنده من داخل فوالا موجود الداخل هو الالات بلا مالادي عنده الام وعنده الزوز معناها هيك عليه هذا اللي في بيوت ما يظهرش فوالا الدومينون هو اللي يظهر. علاش الظهر عند الصغار على خاطر خدام عند الام والبو دو ريسيسيف دونك يظهر مالادي دومينون تلقى الام والبو زوج مثلا مرضى ويعطيو دي زونفون سان اش معناها هذايا المريض تعديلو الين واحد دونك اوتوماتيكمون باش يكون مريض اوغ هذوما هذايا باش يكون هيتيروزيغوت وهذايا هيتيروزيغوت دونك باش تعدي الالين سان باش يعدي الالين سان دونك باش يكونوا لاباس عليهم. وقتاش ما نعرفوش لا اما ريسيسيف ولا دومينونت dans ce cas-là وقت اللي يكون l'un des parents il est malade فما des enfants malades ou des enfants sains وقتها ما نجموش نعرفوا مالادي ريسيسيف ولا سان بون فما d'autres études نجمو نعملوهم باش نجمو نعرفوا علاش. بكري قلنا فما يا اما اوتوزومال ولا ليا اكس ولا بون ريسيسيف ودومينون سي بون دونك قاتلنا كاين ليا اكس ولا اوتوزومال يغراي قلنا اللي كاين على لي زون معناها كو دي زون يكونوا مالاد. في الجين هنا اوتوزومال باش تكون موجوده على لي 22 بير هذوما دونك الاتاك زو لي زان زو لي فام زو لي دو معناها كيما تاتاكي تنجم تاتاكي لي فام كيما تنجم تاتاكي لي زان كيما تنجم تاتاكي الزوز معناها كيف مش سبيسيفيك كاين لي زان ولا لي فام ولا باهي. وحاجه اخرى انكونفينيون بويسكو لهنا لو مال عنده كاين ان سول اكس دونك المالادي حتى لو كان المالادي ريسيسيف وبورتي على الاكس دونك اوتوماتيكمون باش يكون هو مريض خاطر عنده كاين الليل واحد ما عندوش الزوز. باهي اوتوزومال كيما قلنا هذوما لي زيبوتيز اللي وريناهم ريسيسيف اوتوزومال معناها باش تكون على لي زيتوزوم كيفاش اون ديتيرمين كاينه معناها اللي اوتوزومال ولا لي اكس بالإيتود دي زاربر جينيالوجيك هنا باغ اكزومبل ناخذوا عندنا دو بارون سان وفما un enfant qui est sain, voilà, qui est sain. Donc, l'allée sain des deux parents, les deux allées sains des deux parents, automatiquement, bon, هو يكون sain. وبيسكو هو c'est un mâle, donc نجمو نعرفوا اللي هي ماهيش ليا X, puisque عنده كما قلنا allée برك.
دونك شكون في لي 20 واحد من لي 22 بير اوتوزوم. باهي فما حاجه اخرى اللي هي قلت التكنيك تاع الاديان من الاول اللي هي الالكتروفوركس. كيفاش نعرفوا احنا مثلا انهم منهم هذاك المريض A1 ولا A2 بالالكتروفوركس. فوالا هذا اون فامي S1 اون فامي S2. لهنا نراو كاين في فامي S1 فما كاين ثلاثه جايه اللي معرفتش موجود دليل A1. دونك نجم نقولوا اللي وقال ديجا هو في الانونسي فوالا الاس 1 هي اللي عندها المالادي بويسكو هو عنده كاين لا ليل دو لا مالادي دونك اوتوماتيكمون الا 1 باش يكون لا ليل مالاد والا 2 باش يكون لا ليل سان. معرفتش صعيبه الحكايه ولا سهله؟ صعيب الجميع متعرفين صعيب. أترسم في الآخر أما صعيب. هو بالخدمة فقط شديد فكرة بالظبط. هي حصل على جينيتيك الميل. شنو عملنا جينيتيك؟ آخر حاجة وصلنا لها في 2018. أحسن بكري كان يقولنا قلنا الأديان هكايا. بون برشا حاجة تصور نجمو نراوها الأديان في دوبل بران أتاهم يعني واحدة هي زرقاء وواحدة زرقاء فاتحة واللي بينهم هذوك سون دي بروديين. وصلنا في 2018 اللي اكتشفوا اللي الأديان ما عادش سولمون كان فيه دو بران أتاهم. الأديان ولا فيه 4 بران. هذايا آخر الأديان فيه 4 بران. بون آخر ثلاثة أمين وبوبا. هي مش الكروموزوم البرام تاع الأديان. بون فما في لي زيتود اللي عملوهم في السيلول هيومان فما دي سيلول بون ما نعرفش بالضبط خاطر ما دخلتش في لي ديتاي اما فما دي سيلول تاع لي زورغان اللي تلقى فيهم الأديان ا 4 بران مش دوبل بران. بون الحكايه جديده هي راهو اصعب باش تفهم الملادي منين جاي. فوالا تولي ما عادش نجم ما عادش جايز ما عادش تعرف. هذه نوفيل فورم بس ما سميوها الايموتيف حاجه هكايا بون نجمو